أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه. فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه. فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما काना फीह. काना को खींचना है. काना फीह. فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه. وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو. وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو. وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو. ऊपर से फिर से करो. فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه. وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو. ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين. ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين. ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين. فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه. तलक़ा है और यहाँ पे जो है हरफ यहाँ पे मद है, मद्दे मुनफसिल खींचना है. फ़तलक़ा आदमु मिर रब्बिही
आदमू को जल्दी कहना आदमू मिर रब्बिही آدم من ربه कलिमातिन फताब अलैहि كلمات فتاب عليه فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه وتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم إنه هو التواب الرحيم إنه هو التواب الرحيم إنه هو التواب الرحيم صدق الله العظيم